مرحبا، اسمي فارس أبي خليل. ما رح أحكي عن حياتي المهنية والأكاديمية والشخصية. بكل بساطة بدي كون الإبرة وإنتو الخيط تنكون حبل تفاؤل يسحبنا من هالواقع. الوقت ببين كل شي. بشوفكن.